أهلاً وسهلاً بكم في عالم الحكايات. قصتنا اليوم عن الدولفين ونجم البحر الساطع. في صباح مشرق تحت مياه البحر الزرقاء، كان الدولفين يسبح بسرعة وسعادة بين الشعاب المرجانية. كان يحب القفز في الماء واللعب مع أصدقائه، لكنه كان يشعر أحياناً بالملل من نفس الأماكن كل يوم. قال الدولفين وهو ينظر للأعلى: ليتني أجد شيئاً جديداً ومميزاً في هذا البحر الكبير. وفي يوم من الأيام لاحظ وميضاً غريباً يأتي من أعماق البحر. اقترب بحذر، فإذا به يرى نجم بحر يلمع بضوء ساطع كالذهب. قال الدولفين بدهشة: يا للعجب، لم أرى نجم بحر بهذا الجمال من قبل. ابتسم نجم البحر وقال بصوت لطيف: مرحبا يا دولفين، أنا نجم البحر الساطع. جلس الدولفين بجانبه وقال: كيف تضيء بهذا الشكل الجميل؟ أجاب نجم البحر بابتسامة حزينة: أنا أضيء لأنني أحمل في داخلي قطعة من ضوء القمر، لكن هذا الضوء يبهت عندما أكون وحيداً. شعر الدولفين بالحزن وقال: الوحدة مؤلمة، لكن لا تقلق، سأكون صديقك. ومنذ ذلك اليوم كان الدولفين يزور نجم البحر كل صباح، يغني له ألحان البحر ويروي له مغامراته مع الأسماك. بدأ ضوء نجم البحر يزداد سطوعاً يوماً بعد يوم، حتى أضاء جزءاً كبيراً من البحر حوله. قال له الدولفين بسعادة: انظر يا صديقي، لقد أضأت البحر كله. ضحك نجم البحر وقال: هذا بفضلك يا صديقي، فالضوء لا يعيش إلا حين يجد من يشاركه الحب والفرح. وفي ليلة صافية رأى الدولفين انعكاس ضوء نجم البحر على سطح الماء، فبدت السماء والبحر كأنهما متصلان بنور واحد. ومنذ ذلك اليوم صار البحارة يقولون عندما يرون بريقاً في البحر ليلاً: تلك ليست نجمة في السماء، بل نجم البحر الساطع وصديقه الدولفين. العبرة: الصداقة الصادقة تضيء القلوب مثل النور في البحر، ومن يشارك الآخرين حبه يجعل العالم أجمل. لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة. نشوفكم في قصتنا الجاية إن شاء الله.